السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملو كود ديال أناليز نيميريك على موقع www.exomaro.com. شفنا الحصة الفايتة ميثود دو نيوتن، دابا نشوفو ميثود دو لا سيكوند. هاد الميثود دو لا سيكوند كتكون شوية صعيبة من الميثود دو نيوتن. نديرو تذكير في الميثود دو نيوتن، قلنا أنه خاصو يكون عاطيك البروف إكس زيرو. هاديك إكس زيرو هي باش كتحدد لو بوان الغاسين اللي بغينا نبحثو عليها وهي ألفا. ولكن في هاد الميثود دو سكوند خاصو يعطيك دو بوان، يعطيك إكس إي و اكس اي موان زيرو. صافي، الا ما عطاهاش كتاخدها في المجال اللي كيكون عندك. كتعتبر ا وهو اكس اي موان زيرو، وكتعتبر بي هو اكس اي سي سامبلومون. ولا غولاسيون ديالها هي كتكتب على هذا الشكل هذه. نشوفوا غرافيكمون كيفاش انه كيلقاو هاد الالفا اللي كنقلبوا عليها، هاد البوان الفا اللي كنقلبوا عليها، وهي الحل السوليسيون ديال ديك الايكواسيون كيكون عاطينا. اول حاجه كما قلنا كيكون عاطينا دو بوان. قلنا البوان الاولى وهي كيكون عاطيك اكس اي موان زان. سي بيان، هاد اكس اي موان زان كيكون عاطيك اكس اي سي بيان. نتايا غرافيكمون كيفاش كتحلها؟ سي سامبلومون كنديرو الاسقاط على سي اف اللي كيكون عندنا على المحور ديالنا، وكنديرو الاسقاط على المحور ديالنا. كيعطينا هنا دو بوان. بوان الاولى بوان جوج. اشنو كنديرو؟ حيت كيعطينا دو بوان كنصيلو ما بين دو بوان. ماشي ضروري انه يكون طونجون، لا ماشي ضروري، وماشي ضروري انه يكون اكس اي و اكس اي موان زان محصورين ما بين الفا. صافي، في الميثود دي سكوند ماشي ضروري. صافي، جوج حاجات ما ضروريش انه يكون محصورين هنايا ما بين الفا، وما ضروريش انه دير الخط يكون طونجون، خاصو يكون متصل بجوج بيناتهم. اكزومبل حنا نديرو تقريب بحال هكا. ها هي عطاتنا بوان. هاد البوان هادي اللي عطاتنا هنايا هي اكس اي بلس 1. سي سامبلومون اكس اي بلس 1. وحنا ماشيين نفس الحاجه، كنديرو الاسقاط هنايا. وكنديرو هادو بوان اخرى وكنعاودو نديرو بحال هكا اكزومبل، وكتعطينا هنا اكس اي بلس 1 بلس 2 عفوا بلس. وحنا ماشيين حتى كنقربوا الالفا، حتى كنلقاو الفا. صافي، من حيت كنديرو اسقاط هنايا كتعطينا واحد البوان هذا تقريبا. هذا نحاول نعاودوها. ندير بحال هكا. عندنا هذه هي بوان، هاد البوان الاولى، وهذه حتى نديرو اسقاط نديرو بوان الجوجه، يعني نصيلو بيناتهم هذايا. صافي، عطاتنا هاد البوان. صافي، دابا فهمنا كيفاش اننا كنلقاو، باش نلقاو الفا كنمشيو اكس اي بلس 1 كنلقاوها اكس اي بلس 2 اكس اي بلس 3 حتى نلقاو الفا على حساب البروف اشنو عطيتها في ليكزيرسيس. سي بيان. نحاولوا اننا نستنتجوا هاد الغولاسيون هادي باستخدام هاد الشكل هذا. شو هذا؟ غنخدموا غير على هاد المثلث هذا. صافي، غنخدموا على هاد المثلث. نسميو هاد البوان اللي هنايا نسميوها ا. صافي، هادي نسميوها بي. صافي، هادي نسميوها سي، هادي نسميوها دي، وهادي نسميوها اف. صافي، نديرو تفكير في العلاقه ديال المثلث. تصور عندنا مثلث بحال هكا. مثلث نرسمو كيما كان قائم الزاويه، يكون بحال هكا ومقسوم هنايا. هادي هي ا وهادي هي بي سي دي اف. سي، اش كتقول لنا واحد المعادله ديال المثلث؟ كتقول ان الطول، هذا الطول هذا او دي، او دي مقسوم على هذا الطول هذا اللي عندنا هنايا سي دي، سي بي عفوا سي بي. اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا الطول كامل دي ا، دي ا مقسومه على دي ا مقسومه على بي ا، دي ا مقسومه على بي ا. صافي، بي ا ساهل. هاد المثلث هذا هو اللي عندنا هنايا، ها ا ها بي ها سي ها دي ها اف. يعني او دي، ها هي او دي مقسومه على سي بي مقسومه على سي بي. اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دي ا، دي ا ها هي دي ا مقسومه على بي ا. سي بيان. صافي، نحيو هذا ونكمل. دابا غادي نشوفو شكون هي او دي. عندنا او دي، شكون هو الطول هذا؟ الا درنا الاسقاط هنايا، نديرو الاسقاط على هاد البوان هذا، اش غتعطينا هنايا؟ عندنا هادي اكس اي موان زان
ياك موان زا. الا جينا لهاد البوان درنا لها اسقاط شحال هي اف د اكس اي موان زا. سي بيان، يعني بلاصه او دي هنايا غنعتبرو اف ديال اكس اي موان زا. سي بيان، مقسومه على شحال؟ مقسومه على سي بي. سي بي كما كنشوفو اكس اي الا درنا الاسقاط هنايا غتعطينا اف ديال اكس اي. فهمتي؟ الوغ يعني هاد الطول هذا من سي ل بي هو الطول من هنا من زيرو ل اف دي اكس اي، يعني اف دي اكس اي. فهمتوا شنو كنكتب؟ سي سامبلومون راه سي. الوغ مقسومه دي ا. دي ا شحال هاد الطول هذا؟ هو هاد الطول كامل من هنا من زيرو لهنايا هو اكس اي، هو اكس اي بلس ان. هاد الطول كامل ناقص هاد شويه باش يعطينا هاد الطول هذا. حنا بغينا دي ا، يعني هاد الطول كامل ناقص هاد الشويه هذا. هاد الشويه هو اكس اي موان زا ناقص اكس اي موان زا. ساهل. نشوف واش بغينا بي ا. بي ا بغينا هذا هو اللي بغينا من هنا لهنا، يعني هاد الطول كامل من هنايا لهنا ناقص هاد الشويه هذا من هنا لهنا. صافي، هاد الطول كامل هو اكس اي بلس ان ناقص من هنا لهنا هو اكس اي ناقص اكس اي. صافي، ها هي المعادله. الا حاولتي انك تجيب اكس اي بلس ان باش نختصروا، الا حاولتي تجيب ان اكس اي بلس ان شحال كتلقى في هذه المعادله؟ كتبقى تحلها سامبل وتلقى اكس اي غتلقى كتساوي هذه القيمه هذه غتساوي اكس اي. خدموها وشوفوا اكس اي ثم على اف ديال اكس اي عامل اكس اي موان اكس اي موان زان فوا اف ديال اكس اي عامل ناقص اف ديال اكس اي موان ساهل. الوغ كما قلنا هنايا هذه هي المعادله اللي كنستنتجو غرافيكمون. الوغ غنحاولوا دابا نستنتجو هاد الغولاسيون. نمحيو هادشي. نتمنى انكم فهمتوا كيفاش استنتجنا الغولاسيون وكيفاش كنلقاو الفا غرافيكمون. دابا الوغ نشوفوا كيفاش نلقاو هاد الغولاسيون هادي باستخدام ميثود دو نيوتن. الا بقيتو عاقلين لا ميثود دو نيوتن كي كتكتب هادي طريقه اخرى عاوتاني باش نفهمو مزيان. ميثود دو نيوتن الا بقيتو عاقلين كتكتب على شكل اكس اي بلس ان كتساوي لنا اكس اي ناقص اف ديال اكس اي مقسومه على اف ديال اكس اي بريم. صافي، هكا كتكتب. صافي، الا بقيتو عاقلين في الاشتقاق اشنا كنقولوا ان اف بريم ديال اكس اي اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا الليميت ديال اف ديال اكس اي ناقص اف ديال اكس اي موان زان مقسومه على اكس اي ناقص اكس اي موان زان. ساهل. وحيث يكون عندنا كما قلنا هذا لا متصله فان الليميت كيساوي لنا الايماجي هذا كما كتشوف. صافي، الوغ شوف معايا. الوغ بلاصه هاد اف بريم ديال اكس اي غنعوضو بهاد القيمه هنا. شوف شحال عطاتينا اكس اي بلس ان كتساوي لنا اكس اي ناقص اف نتاع اكس اي هذا هو مقسومه، هذا هو الرئيسي. هاد اف بريم نعوضوها بهاد القيمه مقسومه على اف ديال اكس اي ناقص اف نتاع اكس اي موان زان مقسومه على اكس اي ناقص اكس اي موان زان. صافي، موان زان هنا صغيره موان زان. كيما كنشوفوا هذا هو الرئيسي، يعني هاد اكس اي ناقص اكس اي موان زان غتضرب الفوق هنا. صافي، يعني كتساوي لنا اكس اي بلس ان كتساوي لنا اكس اي ناقص اش قلنا هادي غادي تطلع للفوق اف نتاع اكس اي فوا اكس اي ناقص اكس اي موان زان فوا مقسوم على اف ديال اكس اي ناقص اف تاع اكس اي موان زان. صافي، الوغ هنا استنتجنا لا ريلاسيون باستخدام لا ميثود دو نيوتن. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم ونتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. الحصه الجايه ان شاء الله غادي نديرو اكزرسيس غادي ابليكينا هاد التمرين هذا. قلنا ان باش كيتخالفوا هادي لا ميثود دو سكوند انها دو لا سكوند هي كنحتاجو
دو بوان. الا ما كانش عطينا دو بوان كنعتبروا داك المجال اللي عندنا كناخذوا ا هي اكس اي موان زا، وكناخذوا بي هي اكس اي، وبكل سهوله كنحسبوا هنايا. علاش كنخدموا بهاد لا ميثود دو سكوند؟ الا كان الاشتقاق عندنا معقد، الا كان عندنا الاشتقاق معقد نحسبوه كنحاولوا اننا نخدموا بهذا صافي. سي بيان. الوغ نتمنىكم تحط موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.